السلام عليكم متابعينا، j'espère تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم موقع خطير اللي تقاد به صور وفيديوهات المنتجات ديالك او les services ديالك بطريقة مجانية وما لا نهايه. الا كنتي اول مرة كتشوفني، خلينا abonner للقناة و partager الفيديو مع صحابك. ويلا بينا على الشرح مباشره. اسم الموقع Arena AI. taper في Google Chrome arena.ai، وغيطلع لك الواجهة ديال ال site web بحال هكا. هنايا كتكتب لي شنو بغيتي. مثلا بغيت شعار، هداك الشيء ب les détails. مثلا بغيت شعار، كتختار هنا واش بغيتي sélectionner هنا، بغيتي فيديو ولا بغيتي تصويره. حنا غنسيليكسيونو، بغينا تصويره، نماركو على هادي ديال next، هاد السهم، ونتسناو ال generation ديال هاد سميتو ديال الصورة ديال الشعار. المهم راه بزوين هاد سميتو، غير كتسجل فيه وكيعطيك تصاوب الشعارات. مثلا حنا قلنا ليه شعار، شنو النتيجة؟ جوج مرات، هذا وهذا. تعطيك مثلا كيجي لك الشعار او الخدمة ديالك جوج مرات وانت كتختار. داك الشيء راه ناضي، اللهم بارك. دابا غادي نختارو، مثلا غادي نختارو بلا بغينا فيديو. Je pense خاصني نرجع باش نختار ليكم. المهم من هنايا تختار، مثلا هاي تسلكسيوني في فيديو، بغيت générer vidéo، مثلا اريد فيديو لمنتج تجميلي. كنضغطو هنا على next ونتسناو ال generation ديالو. الفيديو كيتعطل واحد شويه. المهم assistance A و assistance B، يعني كيجيري لك ال projet اللي باغي دير حتى جوج مرات وانت كتختار. باش زوين هذا الموقع. تذكير، الموقع سميتو arena.ai. هذا الموقع راه بمجرد ما كتسجل فيه راه مجاني. دابا راه فيه المجانية، باقي ما ردوش بالفلوس. اغتنم هاد الفرصة. وهاد الموقع ما تيخدموش به الناس بزاف. المهم نتسناو يجينيري لينا وما فيها باس نعرفكم تاع الموقع الثاني اللي هو صورة ChatGPT. صورة ChatGPT، الا طابيتي كتبتي، الا كتبتي صورة ChatGPT، الا كتبتي صورة GPT كونكت من المغرب، ما بقاش غادي يطلع لك، غيقول صورة ChatGPT ما بقاش متوفر، available to your country، في البلد ديالك. ولكن الى تيليشارجيتي هاد التطبيق ديال Planet VPN، ال extension، وعلقتيها هنايا وفعلتي هنا ودرتي اختاريتي سميتو IP address ديال VPN ديال سميتو VPN ديال ال USA، يعني ديال امريكا، غادي يخدم معاك. وراه حتى هو يمكن لك تجيري فيه les vidéos دابا، وداك الشيء راه ناضي الصراحه. واحد échantillon كنت جربته. تما الخوت هادو جوج. شنو يدير؟ كان يعطينا شي حاجة للهربه. نرجعو لل Arena. ها النتيجة ديالنا يا الخوت. حنا ما عطيناش ال produit، النتيجة اللهم بارك، شي حاجة طبيعه. وديما Arena AI. نشوفو l'exemple الثاني. ناضي الصراحه. هنا راه في الاولى بغيتي دير add file، تختار الملف ديالك ودير اسم التصوير ديال المنتج اللي غادي على اساسه يصاوب لك فيديو، فهمتيني؟ المهم راه شي حاجة اللهم بارك الصراحه. ولا وصلتي حتى لهنايا ما تنساش تخلي لنا abonner، partager الفيديو مع صحابك لتعم الفائده، ونتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله. تحياتي.